الحمد لله في قلبه يعني كل على شكر الله سبحانه وتعالى يحب يعمل كل شيء لذلك الله هو الرزاق الله سبحانه وتعالى يرزقكم ان شاء الله تعالى غايش تشبلون ان بوت انكم ان دي غايش تم دي بالعسل Ich bin zufrieden, Gott hat mir immer gegeben. Ich bin immer ehrlich und Gott hat mir immer gegeben. الحمد لله كل اخوه انسان يعني الحمد لله احمد الله على كل ما اعطاه الله والله دائما يكرمه. دائما الحمد لله يكرمه وهو يعني شاكر لله عز وجل. لان الله علم ما في قلبه من خير. وان الله سبحانه وتعالى فايس فاس دائما يرسل فوق. اوكي دانك دانك. دي جوزن habe ich dir gebracht. Super, das ist ja. Kannst du mit dem Sheikh Bartut in die Hand nehmen und ein Foto oder. Ja, ja. Okay, mit dieser Zeichen schon mal.